في ذا القصر خيرتك بالخولان بن عامر عمومه. جاكم رجال مخالد على داعية التقدير والنصر، ولا قصر علم بشراحيل ويلزمنا لزومه. واطرح سلام الله يا حفليه للعقل والبصر، في ذا القصر خيرتك بالخولان بن عامر عمومه. جاكم رجال مخالد على داعية التقدير والنصر، ولا قصر علم بشراحيل ويلزمنا لزومه. واطرح سلام الله يا حفليه للعقل والبصر، في ذا القصر خيرتك بالخولان بن عامر عمومه. بارك الله في الجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البركة فينا وفيكم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبوا يا رجال. تسلمون وتبقون. مرحبوا محيا. تسلمون وتبقون جميعا. مرحبوا من القاع فوق عيالنا ورؤوسنا. تسلمون الله يغنيكم. وكيف امسيت؟ نحمد الله وكيف انت؟ نحمد الله. طيب. طاب الحال. الحقيقة بعد ما نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم جاتنا دعوة منك يا أخ سليمان، ودعوة غالية جاتني خصوصا أنا والأخ حسن معجب والأخ أبو مسعود، فقال لنا عذر في الوصول. جيناكم مباركين ومشاركين مع هذه الوجوه الغالية، واعذرونا ان قل صف ولا مدد، والله معنا شهيدين اليوم في ظهر الجنوب، وصلينا على العصر، واللي امجاه جاء، واللي غاب فانتم اللي يعذر. معونا بسيطة هنا مساعدة للعريس، انها زينة تجملنا تستاهلونها، ونقصر قاصر فاعذرونا وسلامتكم. تسلموا علمكم وحياكم الله فوق عينا وفوق رؤوسنا، وصفكم وافر وعطاكم كافر وكلامكم برضو شافر، وتوي الله على ما حصل. الحمد لله قضى الله وقدره على كل حال، ولكن كذا قمتم بالواجب وجيتم، وكنا والله بنعذركم، لكن الله يحييكم فوق عينا وفوق رؤوسنا. انتم من الناس اللي يحيي الجميع. وانتم يا ابو مرعي انت واخوانك وقبيلتك والحق من اللي يشرفون المحافل ولا لم يحضروا في الوصول، والله الله يحييكم ويعطيكم زوجكم. تفضل العريس الله يحفظه. حياكم الله جميعا. بارك الله فيك.